السلام عليكم. نتمنى هاد لا فيديو هادي تلقاكم في احسن الاحوال. في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نحاول ندير معكم لا كوريكسيون تاع ليكزرسيس 7، وفي لا فيديو يجي ان شاء الله غادي نحاول ندير معكم لا كوريكسيون تاع ليكزرسيس 8، ونمشيو دابا لا كوريكسيون تاع ليكزرسيس 7. نبداو على بركه الله. مزيان. دونك عطاونا في ليكزرسيس سوا اكس y دو ريال تيل كو. مزيان. عطاونا لونكادرومون تاع 2 اكس بلس y هو هذا y compris entre -4 و 1، وعطاونا لونكادرومون تاع x بلس 2y y compris شنو entre -2 و 2. دونك لا كيسيون الاولانيه قالنا نلقاو لونكادرومون تاع x. مزيان. دونك كيفاش غادي نستعمل هاد جوج تاع لي زونكادرومون باش نلقى لونكادرومون تاع اكس؟ ساهله. شنو غادي دير دابا؟ شنو بغينا حنا؟ بغينا غير لونكادرومون تاع اكس. مزيان. وهنا ما يمكنش نحيد ايكغيك بهادي بوحدها، ما يمكنش نحيد ايكغيك، ما يمكنش بنا اخر نستعمل هادي بوحدها. علاش؟ لان ما عرفتش لونكادرومون تاع ايكغيك، وما يمكنش نستعمل عاوتاني هادي بوحدها. دونك خصني نستعمل هادو بجات. مزيان. شنو هي ليدي؟ الفكره شنو هي؟ هو انايا خصني نتخلص من ايكغيك، خصني شي اونكادرومون نتخلص من ايكغيك، خصني نحيدها. شنو غادي ندير؟ ديما ملي تبغي تخلص من شي فاريابل، حاول ترجع لي كويفيسيون متقابلين. حاول ترجع لي كويفيسيون متقابلين. اشنو هو الكويفيسيون هنا؟ الكويفيسيون هو بلس 2. مزيان. اشنو هو الكويفيسيون هنا؟ هو بلس 1. مزيان. كيفاش غادي نرجع هاد لي كويفيسيون متقابلين؟ كاينين جوج طرق. يا غنمشي لهنا وغنقسم على موان 2، معنى اخر غنمشي لهاد لونكادرومون وغادي نقسم على موان 2. علاش غنقسم على موان 2؟ باش ملي نحسب هادي غتخرج ليا موان زان، وها هما خرجوا ليا متقابلين. هادي طريقه. اولا كاينه طريقه اخرى. شنو هو الكويفيسيون هنا؟ الكويفيسيون هو بلس 2. غادي نمشي لهاد لونكادرومون وغادي نضرب في موان 2، حيت ملي غنحسب غتخرج ليا موان 2. دونك هنا عندي موان 2 وهنا عندي بلس 2، وهما خرجوا متقابلين. كاينين جوج طرق. يا غتمشي لهنا وغتقسم، غتمشي لهاد لونكادرومون غادي نقسمو على موان 2، حيت الا قسمنا على موان 2 غتخرج لي هنا موان زان، هنا غتولي موان زان راه متقابلين. اولا كاينه طريقه اخرى، وهو غتمشي لهاد لونكادرومون وغادي نضربو في موان 2. علاش غنضربو في موان 2؟ باش هاد بلس 1 في موان 2 غتعطيني هي موان 2، وهنا عندي بلس 2 وهنا موان 2. ملي غندير لاصون غتعطينا 0، وغادي نحيدو ايكغيك. انا شنو غادير؟ غنمشي لهاد لونكادرومون وغادي نضرب في موان 2. مزيان. قلنا قلت شنو غندير؟ غادي نضرب في موان 2 باش تخرج لي هنا موان ايكغيك، وفي داك لونكادرومون الاخر فيها بلس ايكغيك. ملي غندير لاصون غتعطينا ايكغيك، غادي تمشي غتبقى لنا 0. مزيان. غادي نضرب قلنا في موان 2. رد البال، ضربت في موان 2. غنضرب لونكادرومون كامل في موان 2. دونك خصني نغير لوردر. انا غنخلي لوردر ولكن غنقلب البلايص. دونك غتعطيني هنا 1 في موان 2. غندير موان 2 في هادشي كامل اللي هي 2 اكس بلس y، وهنا غتعطينا موان 2 في موان 4. خليت لوردر ولكن راه قلبت البلايص. مزيان. الور يلا 1 في موان 2 اللي هي موان 2، موان 2 في 2 اكس هي موان 4 اكس، موان 2 في بلس y هي موان 2 y، وهنا غتعطينا موان 2 في موان 4 اللي هي 8. علاش هنا رجعت هذا موان 4؟ ما خليت لوردر ولكن راه قلبت البلايص. خصني ندير هذه في موان 2 نجيبها لهنا، وهذه غندير في موان 2 غنديها لهنا. مزيان. اي اون عندنا لونكادرومون تاع اكس بلس 2 y راه كاينه في ليكزرسيس في لي دوني.
هذا راه كومبري اونتر موان 2 اي 2. دابا شوفوا معايا ملي غندير لاصوم هادي زائد هادي زائد هادي زائد هادي، ملي غندير هنا لاصوم غتعطينا موان 2 زيكغيك بلس 2 زيكغيك غتعطينا 0. من اخر ما غاديش يبقى الفاريابل المتغير y. قلنا الور يلا موان 2 بلس موان 2 راه هي موان 4. كندير لاصوم غندير هادي زائد هادي هنا موان 2 بلس موان 2 راه هي موان 2 بلس مع الموا هي موان 2 هي موان 4. ها هي مزيان. موان 4 اكس بلس اكس موان 4 بلس 1 راه هي موان 3. موان 2 زيكغيك بلس 2 زيكغيك غتمشي، انا نعاود نكتبها ماشي مشكل. و 8 بلس 2 راه هي 10. الو موان 4 هي موان 3 اكس هي، وهادو راه متقابلين. راه داكشي علاش ضربت في موان 2 باش يخرجوا ليا متقابلين باش تمشي ايكغيك. دونك هنا تخلص من ايكغيك. الا رديتو معايا لهنا عندي هنا لونكادرومون تاع موان 3 اكس، انا باغي لونكادرومون تاع اكس. دونك اشنو غادي ندير؟ غادي نقسم على الكويفيسيون تاع اكس. شنو هو الكويفيسيون تاع اكس هنا؟ هو موان 3. دونك غادي نمشي نقسم على موان 3 باش نختزل باش يبقى ليا غير اكس. الا رديتو البال هنا راه قسمت على ان غيال اللي هو ستريكتومون نيجاتيف. دونك ملي نقسموا على غيال بوزيتيف ما كنغيروش لوردر، ولكن الا قسمنا على غيال اللي هو ستريكتومون نيجاتيف خصنا نغيروا لوردر. انا هنا خليت لوردر ولكن غنقلب البلايص. دونك هاد 10 غنجيبها لهاد جي وغنقسم على موان 3، وهاد موان 4 غنديها لهاد جي وغنقسم على موان 3. الو هنا هاد الموا غطلع الفوق تعطينا هي موان 10 سور 3. هاد موان 3 مع 3 مع موان 3 غادي نسامبليفيها تبقى لنا اكس، وهنا الموا مع الموا غتمشي غتبقى لنا 4 سور 3. وها حنا جاوبنا على لا كيسيون الاولانيه. الا رديتي البال راه داكشي هو اللي مطلوب في لا كيسيون. مزيان. في لا دوزيام كيسيون قال لك اون ديدوير لونكادرومون تاع ايكغيك. الا رديتو معايا البال في لا كيسيون عندنا هادي اكس بلس 2 زيكغيك، هادي راها كومبري اونتر موان 2 اي 2، وعندي لونكادرومون تاع اكس الله لقيناه هي موان 10 سور 3 وهنا 4 سور 3. يلا اشنو غندير باش دابا شنو باغي انا دابا في لا كيسيون 2 راني باغي لونكادرومون تاع ايكغيك. دونك خصني نتخلص من اكس. دونك هنا شنو هو الكوفيسيون هنا هو 1، وشنو هو الكوفيسيون هنا هو 1. خصني نرجعو متقابلين. دونك غنمشي لهنا وغنضرب في موان زان، غنضرب في موان زان باش هادي تولي موان زان وغيوليو متقابلين. وملي غندير لاصوم من اخر غنمشي هنا نضرب في موان زان، ولكن الا ضربت في موان زان راه خصني نغير لوردر. مزيان. باش ملي ندير لاصوم موا اكس بلس اكس غتعطينا غتمشي اكس وغيبقى لنا غير ايكغيك. دونك اون علاش درت اون؟ لانني هادي راه عندي غنضرب في موان زان، ولكن ملي غضرب في موان زان راه خصك تغير لوردر. دوك غتولي موان 4 سور 3، وهنا هاد موان 10 سور 3 ملي غنضربها في موان زان غتولي 10 سور 3 حيت ضربنا في موان زان. هنا الموا مع الموا غتعطينا بلس. مزيان. اي اون ما تنساوش راه عندنا اكس بلس 2 زيكغيك راه كومبري اونتر موان 2 هي 2. الو يلا شوفوا معايا شنو غندير لاصوم. علاش غندير لاصوم؟ لان ملي غندير لاصوم هاد موا اكس مع اكس غتعطينا 0، غتبقى لنا غير 2 زيكغيك. يلا شوفوا معايا شنو غندير. غندير لاصوم غتعطينا موان 4 سور 3 بلس موان 2.
مزيان. موان إكس بلس إكس بلس 2 y. كندير هذا زائد هذا زائد هذا وهذا زائد هذا، وغتعطينا هنا 10 على 3 بلس 2. مزيان. نتمنى هادشي يكون مفهوم. الوغ هنا هاد موان إكس مع إكس غتمشي، غتبقى لنا لونكادرومون تاع 2 y. مزيان. هنا غادي نحسب، غتعطينا موان 4 sur 3 موان 2، وهنا غتعطينا، هنا غنوحد المقام، واخا تنوحد المقام تبقى وحده. يلا غنضرب هنا في 3 وغنقسم على 3 باش نوحد المقام، وهنا غنضرب في 3 ونقسم على 3. يلا نحاولوا نحسبوا بالزربه. موان 2 في 3 راه هي موان 6، موان 4 موان 6 هي موان 10. سمحوا لي عافاكم هاد السيلو مكيبانش مزيان. هنا موان 4 2 فوا 3 راه هي 6، موان 4 موان 6 راه هي موان 10 سور 3. هنا عندي الدينوميناتور راه كوما غنحتفظ به، غتعطينا هنا 10 بلس 6، هنا 2 فوا 3 راه هي 6. مزيان. دابا اشنو غندير باش نلقى إيكغيك؟ حيت في لا كيسيون قالوا لي اون ديدويغ كو لونكادرومون تاع إيكغيك، دوك غادي نديفيزي سور 2. هنا ملي غنديفيزي سور 2 واش غنغير لوردر ولا لا؟ ما غاديش نغير لوردر. علاش؟ لان قسمنا على واحد الغيا اللي هو ستريكتومون بوزيتيف. مزيان. اسمحوا لي عافاكم ناخذ ورقه جديده. يلا غتمشي لنا هاد الدو مع هاد الدو، شحال غيبقى لنا؟ غتبقى لنا إيكغيك. مزيان. هادي شحال غتعطينا؟ هادي غتعطينا هي 16 على 3 مضروبه في 1 على 2، وهنا غتعطينا موان 10 سور 3 مضروبه في 1 سور 2. هنا 16 مقسوم على 2 راه هي 8، دونك غتعطينا 8 سور 3، وهنا 10 مقسوم على 2 راه هي 5، ومع هاد الموان هي موان 5 سور 3. وهادشي هو اللي مطلوب في لا كيسيون، ونتمنى هادشي يكون مفهوم. في لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول نخدم معكم لا كوريكسيون تاع ليكزيرسيس 8. والله يعاونكم وتهلاو في ريوسكم.